يأتيني بفيض المعطاء، إنه سلمي إلى العلياء، ومعي نفحة الحياة، يا سبيلي إلى النجاة، يا طريقا إلى العلا، يا طريقا إلى العلا ظهرا لك يا مولاتي، نشأت كلماتي يا وسيلتنا وشفيعتنا فاطم الزهراء، لك يا مولاتي نشأت كلماتي يا وسيلتنا وشفيعتنا فاطم الزهراء، فاطم الزهراء، نورها يدوري شفيع روز محشري، رسول دين عشرة تدبري ومادري، هوای آسمان بسر برنگ صبح یا سحر، به نام تو شود خموش دل جحیم شعله‌ور، دل جحیم شعله‌ور، بحر ایمانی و یک دانه تسبیح تمام، دریای خیل ملک تشنه‌یت جرعانگاه، ماهی ہے دریای حضرت ایمان و حیا، من محو جلوه زهرایی که نور خدا، دریای چهره تاریک مرا همه نور عشقت در سینه من می‌تپد، ای نفس حضور عشقت در سینه من می‌تپد، ای نفس حضور، لك يا مولاتي نشأت كلماتي يا وسيلتنا وشفيعتنا فاطم الزهراء، فاطم الزهراء. ما شاء الله. صلوات قبل النار بسم الله الرحمن الرحيم، ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها، صدق الله العلي العظيم. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار، المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم، القابض الباسط الرافع الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العليم العليم، الغفور الشكور العليم العبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد البارئ الشهيد، الحق المكين القوي المتين، الولي الحميد، المحصي المبدي المعيد، المحيي المميت، الحي القيوم، الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر
المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيئا وهو السميع البصير اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على محمد. आज की